أعزائي الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا على السوالف هاي ما مجبور، أذب روح الرچيچة بجفة التنور، بس الله خلقني لخدمة الجمهور وتعنى الناس الذواقة. أنا على السوالف هاي ما مجبور، أذب روح الرچيچة بجفة التنور، بس الله خلقني لخدمة الجمهور وتعنى الناس الذواقة. مو كل من يصفق لي ويصيح الله شكو ببالي يجيبه وعلم الصقراه. مو كل من يصفق لي ويصيح الله شكو ببالي يجيبه وعلم الصقراه. هنا حمدي الحمدي وابو معيش هنا وريسان وربعه يسمعوني. خادم. مو كل من يصفق لي ويصيح الله شكو ببالي يجيبه وعالمنصة قراه. هنا حمدي الحمدي وابو معيش هنا وريسان وربعه يسمعوني. هاي الناس ما تهوى الحكي العادي، ذول اهل الشعر هاموا بكل وادي. هنا عجرم، هنا عجرم، هلال حسين العبادي والحسش الكلش مملوحه. الله يعزك، الله يسلمك. الهم بالشعر وقعت بالعشرة، الهم بالشعر وقعت بالعشرة، وانا قطرة بحر ما تنفع القطرة. اهل سوق الشيوخ ووادم الشطرة، الما يتذوق يطلع ونبدله بغيره، الما يتذوق يطلع. أرد أبوسك يا المنصة ولو ضيعت العرف. خادمك سيد لؤي. أرد أبوسك يا المنصة ولو ضيعت العرف، أنا هذا كنت أحبك صاحب الحس الترف. الولف لو شاف ولفه لازم يحن على الولف ويقول له هواي اشتاقينا. أرد أبوسك يا المنصة ولو ضيعت العرف، أنا هذا كنت أحبك صاحب الحس الترف. الولف لو شاف ولفه لازم يحن على الولف ويقول له هواي اشتاقينا. أنا مشتاق الصعودك، أنا مشتاق الصعودك، والله جابك للحلق وعتب عندي بقده والله وصدري كلش مختنق. انت من يا شجرة طبعك والله خربت العشق، كل من متعد الصيحيله. شوفي التابوت اخيك دوم ساكت ما يصيح، الوادم تحضنه وتشيله وهو بمنظر قبيح. صير مثله وشيل ربعك، هو مو شال يطيح وعلا يهتز يشدونه. هسه ما لازم نشدك لكن نقلك خطأ، انت يومية ويا واحد لا حجاب ولا غطاء. عندك الوادم سوية وياهو اللي يصعد عطى لا عم توفى وزتيته عطى توفى. هسه ما لازم نشدك لكن نقلك خطأ، انت يومية ويا واحد لا حجاب ولا غطاء. عندك الوادم سوية وياهو اللي يصعد عطا لا عم توفى وزتيته عطا توفى يا المنصة وراح صوباط العنب، وهاي وادمنا مكانه والذهب نفس الذهب، احنا ما نقدر نغثك خاف يغتاظ الخشب، هاو يغتاظ علينا شايل عيسى وموسى، يغتاظ علينا شايل عيسى وموسى، يغتاظ علينا يغتاظ علينا يغتاظ علينا يغتاظ علينا يغتاظ علينا يغتاظ علينا يغتاظ علينا. اول بارحه سيرت عالسياب، ما رايح بطر لكن ببال حساب، اسولف له على ربع وبعض ناس احباب، واحكي له بربع العافوني اقباله بسطت والدمع قام يهل، وشكو ببالي حكيته وبدر قال اكمل، كانوا من نجيهم يا بدر وجبل الشارع كله يفرشونه، هسه تغيروا ومن جبل يطشون، واذا سلم عليهم كلهم يغلسون، اخاف من الشماتة يا بدر يدرون، وبحلق الناس يخلوني. حكيت السالفة وكملت موضوعي، وما ظل سرك بطبقة ضلوعي، انحنى السياب شفته ونشف دموعه، وقال اصبر قبلك عافوني عافوني، وبقيت على الدرب تمثال، وانا بالقصايد صفقت الجيال، انعم الله على الفقير الصبح والعمال يكنسون القاعد قدامي، عافوني وبقيت على الدرب تمثال، وانا بالقصايد صفقت الجيال، انعم الله على الفقير الصبح والعمال يكنسون القاعد قدامي. ايش عجب قلت له بدر وين جمهورك؟ ما بيهم وفل يتعنى ويزورك. ايش عجب قلت له بدر وين جمهورك؟ ما بيهم وفل يتعنى ويزورك. قال اصبر حسن باكر يجي دورك، يعوفونه يعوفونه واتخل جوبه يعوفون، اتخل جوبه يعوفون، ليلة الله يعزك. ليلة من الليالي بلاوع فزيت، ليلة من الليالي بلاوع فزيت، احس مختنق صدري وضاج بي البيت. قلت اليوم اسولف ضيمي للباكيت، هلبت يسمعني من احكيله. قلت له اسمعني يا نارك مثل ناري، ولو ما اريد غيرك يدرب اسراري. يا باكيت الجقاير يشهد البارك، اليوم احبابي يجرحوني يجرحوني، وش الجرح وارد لهم واقول اعزاز قلبي ذول ما ملهم. يا باكيت الجقاير خاف افشلهم، ما سولف بيهم ويروحي، ما سولف عليهم خاف ينغثون، بس هم بقفاي بكيفهم يحجون. يا باكيت الجقاير حتى حرف النون شالوه من اسمه وخلوني، حرف النون من ينشال بي غاية. يعني حس حسن بالظهر سلاية. يا باكيت الجقاير هاي الحكاية، اتركهم لو مرن بيهم. حكى الباكيت كلمة موش بلسانه، طلع دخان منه وكتب دخانه. قال لي لا تمر بناس خوانه، بجداحه بجداحه قبلك حرقون بجداح. طبعا هاي الهوسه طالبينها الشياب ومرصتكم انا. سيرت على بدو وسولف الاشكال. الله يعزك الله يسلمك رحم الله والديك. سيرت على بدو وسولف الاشكال، ومن ضمن السوالف سالفة عيال خادم. سيرت على بدو وسولف الاشكال، ومن ضمن السوالف سالفة عيال. يقول تحاكى ويولد عمه على قاع وشال، ومن شال اختاض على الديرة ظل عيال. الله يعزك الله يسلمك الله يستر عليك. ظل عيال ويا الغرب 10 سنين، وعنده من البنات البالغات 2. انطاه الا الغرب والنوب طق البين، وما ندري بعياله ويومه ذاك اليوم ونشوف الضعن مجبل. مرت عيال جتنا والدموع تهل، تحشم يا هلي عار الغرب يقتل، وكل يوم الناس يعيروني يعيروني ويقلوا لي غريب انتي، ولو عندك اهل كان من قبل شلتي. انا غثني نسيبي من كتل بتي وشينا بليل من الديره. البدو يقول سمعنا السالفه ورفن شواربنا. الله عليك. سمعنا السالفه ورفن شواربنا، وغزينا على الغريب المام جربنا. بيوت الشعر يبناها وغنم يبنى، ورضينا كان الزعلانه. انا حفظت السالفه والبدو حبيته، والموضوع عبره وشعر سويته. اللي يفرد من نخوته يشوف ذل وعار، وبين الغرم ما ينحفظ بيت. ها بنادم من يتغرب خليها بباله، نادم من يتغرب خليها بباله، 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 نادم من يتغرب، خليها بباله، نادم من يتغرب، خليها بباله، خليها بباله، نادم من يتغرب، خليها بباله، نادم من يتغرب، خليها بباله، نادم من يتغرب، خليها بباله. مرت. طبعا انا ما اريد اطول، بس الولد يطلبون انا خادم. مرة تعمدت رحت اشتري ناقه. الله عليك الله يسلمك الله يحفظك. مرة تعمدت رحت اشتري ناقه، اريد اشوف حن النوق من تفرد من الساقه. مرة تعمدت رحت اشتري ناقه، اريد اشوف حن النوق من تفرد من الساقه. يبتها والدموع السيل تبكي اليوم الملاقه، كل ساعة تحن وانا عليها. قلت لها الله يسلمك، قلت لها الطريق بعيد وعلي العرب باعوك، وزحمه من ردن بيك، لا عندي عذر لا صوج. قلت لها دروح وياي أخير من الطحم والشوك، والخير اللي عندي تشوفينه. قالت الله يسلمك، قالت الناقة على كيفك، أنا ما حن على الطحم، أنا حن الديرة أهلي وابني القوة. انفطم. من ظل بديرة اهلي عظم خال من اللحم عند احسن من هاي الديرة. قلت لها اخاف عليك عد العرب تنذبحين معازيب وتيهم ناس وانت ولام للسكين. قالت ردني ويا النوق ما اصبر بعد يومين، ردني وخل اهلي يذبحوني. رجعت الله يسلم، رجعتها وخذت عبره الما يحن على اخوته. قلت لها اخاف عليك عد العرب تنذبحين معازيب وتيهم ناس وانت ولام للسكين. قالت ردني ويا النوق ما اصبر بعد يومين، ردني وخل اهلي يذبحوني. رجعتها وخذت عبره الما يحن على اخوته. حشا السامع هذا ما يسوى لنا قوم باطل رضعته. الزلمه كون بكل شي يحضر مش بالشده يتعذر، ودون اخوته يضحي بدم رقبته. هاو من ذيك الناقه، من ذيك الناقه بنادم خلي يتعلم. جزاكم الله خير الجزاء ومشكورين وما قصرتوا، رحم الله والديكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.